يسوع المسيح كيف هو إله وبيصلي للإله. خليني خبرك، بس أرجوك استوعب، صدقني أنا بحبك كتير، بس استوعب. الإله وقت تجسد بشخص اسمه يسوع المسيح، الإنسان الناسوت، الإنسان الناسوت، لكي يظهر للناس بحب والعطاء والأمان والإيمان، كرمال الناس تآمن فيه، لأنه لا أحد يأتي إلى الآب إلا بيه. الناسوت واللاهوت، هول اللاهوت هو اللي تجسد بجسد يسوع المسيح كرمال يخلصنا من الخطايا، كرمال نخلص، يعطينا الخلاص من الهلاك ويعطينا الحياة الأبدية. كيف موسى وقت الإله الله كلم موسى، يعني هو قادر على كل شيء، كرمال هيك الله تجسد بشخص اسمه يسوع المسيح كرمال يعطينا الخلاص، وصام مثل ما صاموا موسى وإيليا، وصام 40 يوم مثل ما صاموا الباقي. ما صام 41، لا، لأنه هو الناسوت وليس اللاهوت. وتعذب، وأكيد عطش وجاع وكل شيء، اتألم مثل الإنسان، بس هو الوحيد اللي كان بلا خطيئة. كرمال هيك بيخبرنا الرب يسوع المسيح: تعالوا إلي يا جميع المتعبين وثقيلي الأحمال. تعرفوا شو معناها؟ وأنا أريحكم. في حدا فيه يحكي هالآية، هالجملة، إذا هو منه إله ورب؟ لأنه هو اللاهوت، اللاهوت السماوي، الإله السماوي، هو اللي بيحميك، هو ذاته يسوع المسيح. ما بعرف إذا قدرت أفسر لكم، رح أفسر لكم بفيديوهات أكتر لحتى تستوعبوا، لأنه في كتير ناس ما عم تستوعب اللي عم نحكيه، لأنه ما عندهم الإيمان الحقيقي المسيحي. لأنك أنت اليوم إذا بتفتح الكتاب المقدس وبتقرأ بتعرف أنه ما في غير إله واحد، هو الرب يسوع المسيح. بحبكن كتير، باسم الآب والابن روح القدس إله واحد، آمين.